الجوكر واعراري والجماعة الواعرة، يا وصباح واعرة، يا الليلة واعرة، والهربة واعرة، قالوا واعرة يا واعرة، كي تجي الضربة واعرة، بدات وكملت كملت بالوعرة. السلام عليكم. الحلقة تاع اليوم déjà بدات واعره، تما vraiment واعرة هاد الحلقه، و l'invitée تاع اليوم نحبوها نموتوا عليها، جاية صغيرة هكذا وهايله. عتيقه طوبال راهي دوكا مع ريم غزالي، وفي بالها راهي في émission تاع ريم مع النجوم. عتيقه، اليوم تشوفي نجوم تاع الصح. مساء الخير مشاهدينا، اليوم معنا الفنانة الموهوبة والمحبوبة من الجمهور الجزائري عتيقة طوبال، هي الضيفة تاعي في هذه الحلقة جديدة مع ريم والنجوم. مرحبا بك. بك وهلا ريم غزالي، وانا تاني كنحبك بزاف ونشكرك على الاستضافه، وماشي غير انا نجوم، انت تاني نجم من النجوم. الله يحفظك، ميرسي والله beaucoup. العظيم. عتيقة. راني نقولها لك من قلبي، وعلى بالك نحبك بزاف، sinon ما نبكرش الصباح ونجي عندك. الله يحفظك، ميرسي والله. beaucoup عتيقة. انا je suis très contente اليوم راكي معايا في البرنامج تاعي. يسلمك. رانا حلوة. نجولوا في شوارع العاصمة الجزائريه، رانا مع عتيقه، راح نجوزوا معاها نهار كامل باش نشوفوا كيفاش تحضر المسلسلات تاعها رمضان الجاي. bien sûr عتيقه من النجوم اللي سناوهم من رمضان لرمضان، وحتى نهضروا علاش les productions كاين غير في رمضان وماشي في العام. القطايف والقلب اللوز حنا هما. الشربه والزلابيه. الشربه والبوراك والقطايف والقلب اللوز حنا هما. من رمضان لرمضان. شهر رمضان. دوكا وين حتدينا عتيقه؟ دوكا نروحوا ان شاء الله يا ربي، نروحوا هنايا لل centre باش نروحوا نديروا ال centre commercial باش نروحوا نديروا shopping. shopping. voilà. ديروا تسوق مع عتيقه، قعدوا معنا parce que راح نشوفوا واش راح تلبس في المسلسل تاعها الجديد اللي راح تجوزوه في رمضان. تبعونا. منا. ايه منا يدخل هاي. ايه يا اخي، شتي قلت لك انا سقيفة طويله، لا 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 بي منا. لا لا، عبدي حبطينا، ايه عبدي دوري حبطي. اه oui. voilà. oui. ودخلنا التحتانيه. oui ma chérie، oui، mais هاد الطريق تاعك واعرة حنونه. آه. هذه لازم واحد يروح ليها غير بالعقل. ما لا ما تروشي لحتى واحد. لا لا يا بنتي، ماني حابة نزيد نعيش شويه. لا لا، الله يطولك في عمرك. يسلمك. عليك. حنونه. الدخلة منا. أوه. واش حكاية السنفور هذا؟ السنفور، انا نحب les pompons، و chaque anniversaire يديروا لي des cadeaux mes amis، la famille يديروا لي les pompons. هذا شكون هداهولك؟ هذا هدتوني ma petite cousine، كانت صغيره، عايشه في لندن. Oh, Ima! Qu'est-ce que c'est que ça? Oh, Ima! Agression المرأة في تموت على بالك، qu'est-ce que c'est que ça? هربوا هربوا من الحرام. C'est des voyous. Vas-y، روحي روحي شوفي المرأة. لا لا، يماش نعاود يولي ليا. لا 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 لا، روحي، مسكينة راهي ميتة في الأرض، روحي روحي روحي، ضربة كبيرة. مدام. ما مدام، طلعي للسياره. بصح خويا ما طلعي للسياره. اسمح لي خويا بصح. وثائق السياره. خويا اسمح لي، معليش، انا tournage حنايا ومعايا فنانة هذه عتيقه طوبال. معليش، دوكا ماشي هذه هي tournage ثاني هذه المرة. لا لا، ماشي بس. خلاص، طفي لي الكاميرا، طفي الكاميرا، صح، اعطيني وثائق السياره. وبال عتيقه. اسمح لي خويا بلا، هي artiste راهي معايا tournage، انا في émission تاعي، وال fourgon ما قدرش يدخل منا، تما نروح نجيب les autorisations، ما عنديش champ هنا. مدام شوفي، انا المهم conducteur ما يروحش، donc انت يا روحي جيبي واش تحبي، انا المهم نقعد مع ال conducteur. دوك نولي صح. عتيقه. طفي لي مات الكاميرا، صح. c'est bon، c'est bon، طافية. مصطفى ست متنقل اوراس حول. هاي عندي هنا حادث مرور جسماني، مرتكب الحادث هاي معايا لهنايا، لقينا عليها القبض، طوبال عتيقه. تهدر وعادي. طوبال عتيقه، من فضلك ارسل مصطفى ستة متنقل باش يحولها. اش بيك؟ هاد المرا سرقوها مسكينه، les voyous كريساوها كريساوها. مدام، المرا لقيناها تحت ال pare-chocs تاعك وسمعنا ال frein من تحت. سمي بالشيطان يا راجل، وانت كون جيت تخدم خدمتك، راك واقف هنا كي ال poteau تاع تريسيتي تعس، ما تروحش ترقد دير la sieste وبس تا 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 تا. تعرف عندكم كيما انت جيت حادث حادث، وراه الحادث؟ حادث انا درتو. مدام، احترمي نفسك، احترمي نفسك، راني ندير في خدمتي، راني قلت لك. لو كان جيت دير خدمتك توقف هنا كي ال poteau تاع تريسيتي، ماشي المرا مسكينه يسرقوها، سرقوا لها ساكها وكريساوها. كون ما جاش هذاك مسكين باتمان. شكون جا؟ هذاك باتمان هو اللي سلكها، زورو. معليش مدام، راني شميت الريحه. مصطفى ستة اوراس حول. زورو باتمان جداها. نعلمك برك باللي مرتكب الحادثه ولا هنايا وراه يسوق en état d'ivresse، يعني كان علاش متناول توصلك؟ كان متناول مهلوسات. لا، لا توصلك، انت راك في l'état d'ivresse ماشي انايا، انا راني في القانون، فهمت؟ راك دايرين la sieste، ما تخدموا ما تندبوا، تدو الشهريه باطل. مدام، مانيش راح ندير عليك parce que ما كيش في عقلك. انا عقلي خير من عقلك، انت اللي راك مدروكي، ما راكش في عقلك، فهمت؟ فهمت؟ ما يعرفش اسمه، ما يعرفش يكتبوا، يدير ليه état d'ivresse، état الودن، تعرف انت état d'ivresse، état d'ivresse، والله العظيم. مصطفى ستة اوراس عجل. واش يعجل؟ هذا هذاك فاطمه مسكين هو اللي يسلكها، المرا كريسيا، انا فريني. عبالك بلي انتم الممثلين دائما هكذا، ياك تمدوا زعما تمدوا l'exemple في التلفزيون تدحسوا في الناس. احترم روحك، الممثلين قدرهم. هاو جا مسكين، هاوليك هذا اللي يسلك المرا، هذا هو، هذا نتايا فاطمه، هذا هو فاطمه زوغو. هذا هو اللي سلكها. هذا هو مسكين، هذا انا تحسها. يعطيك الصحة يا ريم، لقيت 8 تاع الصباح. ماشي غير انا وشمسو. وشفتو على كيتي والريم. عقلتي ولا ما عقلتيش ولا كنتي؟ إيه، هذا واسمه. ايوا، ça va ديرو. والله غير لاباس. درنا لك الواعره. إيه، حكمتوني بالوعرة. حكمناك بالوعره. يعطيكم الصحة. واش كمان تقولي للمشاهدين؟ نقولوا بالمشاهدين الكرام لما يتفرجوا فينا في الشاشه بمناسبة شهر رمضان، نقول لهم ان شاء الله تجوزوا رمضان bien ورمضان كريم ان شاء الله. وهاي لك المره ما صرا لها والو. لاباس عليا، نضحك كي نعاود. لو كنتي بتبطحتي في النط ما صرالك والو. يعطيكم الصحة ونشكر كاع l'équipe technique، ونقول لهم المشاهدين الكرام كونوا في الموعد ان شاء الله. لا لا، merci. ميرسي، يعطيك الصحة ريم، جبتيني يا بنتي على 8 تاع الصباح وانا ما نوضش، قالت لي.